معجنين من الداخل ومن برا محمرين بزاف. بالنسبة للحشوه تقدروا ديروا اي حشوه بغيتو. انا هنايا غادي ندير بطاطا مسلوقة، طون ديال الزيت، البيض مسلوق، كاشير حار محكوك، الزيتون اسود والمايونيز. وغنستعملوا الهريسه حيتاش هاد الفطائر معروفين في تونس بالهريسه. تونس اصلا معروفة الاكل ديالها كيكون حار. هادو هما الفطائر اللي وجدت معكم اليوم، كيجيو مفشفشين وخاويين من الداخل كما غادي تشوفوا، والوصفه راها ناجحة، تبعوا غير الطريقة. غادي ناخذوا واحد الكمية ديال المايونيز وغادي ندهنوا بها الفطائر ديالنا، كذلك بطاطا مسلوقة غير مع الملحة، كمية ديال الطون ديال الزيت غنصفيوه من الزيت ديالو وغنستعملو غير الطون. نحتاجو البيض المسلوق، كاشير، اي كاشير كان عندكم. انا استعملت الحار حيت.